الرحمن الرحيم. شباب، احنا من شباب مدينة الصدر نطالب الاتحاد العراقي بتغيير حكيم شاكر، ونطالب رئيس الاتحاد مسعود، استاذ مسعود، نقول له غير حكيم شاكر، ما يفيدنا، ما طورنا، ما لعبنا اي شيء، تكتيك ماكو، لاعبين جدد ماكو بالفريق، مكلب لاعبين هم يعني مو مستوى، ما يستحقون يلعبون. هو حكيم، هاي حكيم مال امجد كلف وامجد راضي وذولي، عيب، عوف المجاملات، احنا بلد رياضي، احنا الناس يعني احنا مغرين الشباب، احنا مغرين فاشل. يعني شو اقول، يعني شو اقول للاخ تسمع الخليج، يعني من تالي يسيدون علينا الخليج، احنا الله اكبر، احنا قطر والبحرين ذولي كلها 87 نغلبهم، احنا اسود الرافدين، احنا كنا احنا اسود الرافدين، ما عندنا غير هاي الفرحة تجمع شملنا 11 لاعب، احنا سنة لا دولة اللي تفرحنا ولا منتخب، ما عندنا غير كره القدم تفرحنا. يعني نطالب رجاء، يعني شنو ذنبنا احنا يومين مقهورين؟ شنو هاي السوالف هاي مال يعني ما يعرف، يعني شو اقول لكم، يعني انتم بعد بكيفكم تعلقون على اذا حكينا بغلط، فانتم بكيفكم بعد، ونطالب يعني، وحتى عندنا سوينا هوسه يعني على حكيم يعني فاشل. ذب استقالة حكيم، ذب استقالة حكيم، ذب استقالة حكيم، ذب استقالة يا مسعود، حكيم ما نريده يعود يا مسعود.